سلام، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو. هاد الفيديو اعتبروه الجزء الثاني نقدروا نقولوا من الفيديو اللي عملت اخر مره. علاش؟ حيتاش اخر مره فيديو اللي عملته كان كيهضر على الكونكور د الانسان اي بيان ايفيدامون الوزاره ديالنا الجميله انولات الكونكور. اي فوالا هاد الفيديو طبعا دابا مادام حيدت الكونكور الوغ اللي تقبل راه تقبل ليست برينسيبال طلعت، لا ليست داتونت طلعت، اللي في لا ليست برينسيبال بغى يدخل مبروك مبروك يا حياتي، واللي في لا ليست داتونت كنقولوا له نو بيردي با ليسبوار. تقدر توصلكم ان شاء الله. اليوم جيت نهضر لكم على واحد لا كيسيون اللي شفتها اللي سقساني عليها شي واحد في لي كومونتير. قلت علاش ما نمشي ليها فيديو، حيت انا في ديك الوقت كنت كنتمنى نجبر بحال هذا الفيديو في يوتيوب. بون بلا ما نطول عليكم، اللي كنتو اول مره كتشوفوني ما تنساوش تحطوا تحت وتكليكيو على سبسكرايب، خليو لي لايك الفيديو وعملوا له بارطاجي مع الناس اللي كتشوفوهم انتريسي باش انهم يجيو للانصار. في هذا الفيديو ان شاء الله غنهضر لكم على شي حوايج اللي مهمين، منهم الكرا في الانسان والقرايه اون جينيرال. جاوني دي كيسيون القرايه، ولكن اهم حاجه هي الكرا. سو ليتس جو. اول حاجه غنبداو بها واللي هي الكرا في الانسان. الكرا في مكناس. بون صراحه نقول لكم بصراحه ما كاينش ما غنهضرش زعما بديك او نو غنقول لكم شنو كاين، حيت انا قلت منها تجربه اللي كنفتشوا على الكرا اكسيتيرا. اول حاجه الانسان ديال مكناس. نهضر لكم على مكناس. الانسان مكناس ما فيهاش الانترنا، دونك ليتيديون انسان كيضطر انه يخرج يفتش يكري. اوكي، كتخرج تكري عندك بزاف صراحه لي بوسيبيليتي، كو سوا الكرا ولا السكن الجامعي ولا بزاف زعما لي بوسيبيليتي. وانا غنقول لكم اللي زعما كنعرفوا اللي معروفين اصلا. اول حاجه سقسوني على الحي الجامعي. الحي الجامعي شويه بعيد على الانسان، تقدر تمشي في الطوبيس، يعني راه بعيد، يعني الا جاكم يديكم كنظنش 30 دقيقه. انا مجرباتي دونك كنقول لكم غير اللي كنسمع كيقولوا عليه بعيد شويه. دونك هذا بخصوص السكن الجامعي، واغلبيه ديال الانسان ما كيزعموش عليه حيت بعيد. ثاني حاجه دار الطالب قريبه للانسان، ميم با 5 مينوت اي 5 مينوت، يعني قريبه من المدرسه، ماشي اون فاس ليله ولا شي حاجه، مي قريبه ليله، قريبه بزاف. مي باش انكم تسكنوا في دار الطالب كيكونوا خصكم تجمعوا بزاف الاوراق وكتدفعوا وكتسناو واش غيقبلوكم، واش غياسيغيو لكم اون لي ولا ما عرفتش واش عندهم دي شامبر فيهم بزاف لي مي باش ياسيغيو لكم واحد الموطا فين تسكنوا بان بري اللي كيكون ريزونابل. ما عرفتش صراحه شحال بالضبط، ماشي 250 300 جو سي با صراحه شحال في الشهر كتكون، مي كيكون شي بري اللي فريمون ريزونابل بارابور لك. Passons maintenant cité privée ولا بيت المعرفه. بيت المعرفه على ما كنظن كاين في كازا ورباط وجديده ومكناس، كنظن ولا نسيت وحده كتبوا عليه. المهم انا نهضر لكم على هاد مكناس حيتاش هي اللي عارفه عليها، وحيتاش فاش حيت ديجا مشيت لكازا وعرفت بان عندهم دي سويت وديك الشيء. دونك حنا في مكناس عندنا دي شومبر على حسب حد العلم كاينين لي شومبر. بون شومبر بارطاجي بار دو بيرسون، يعني تينا كل شومبر ديالك كيكون هما دي شومبر عاديين. اذا جبرت تصاور نخليهم كيهمكم. المهم شومبر بارطاجي بار دو بيرسون هي مقسمه على جوج، هنايا لا ريزيدونس البنات وهنا الذكوره وكاينه الجرده. اوكي، و يعني بيت بعضهم ذكوره بوحدهم. وقلت لكم الشومبر كتكون بارطاجي بار دو بيرسون، يعني تينا وشي كو شومبر ديالك سواء كتختار سواء ما كيختاروها لك. فيها كي اسيوريو لك لو لي وماريو كامو ماريو ومكتب وبيرو طويل كيكون بارطاجيتينا الكوشومبر ديالك، ولكن كبير يعني من القاع للقاع. وصافي. وبالنسبه للطياب يعني ماشي هما كيطيبوا لكم ولا زعما كاينه ريستوراسيون لا كطيبوا راسكم، كاينه كوزين. المهم كاينه كوزينه بارطاجي بار ليطاج، عرفتي وقيلا كاينين جوج ما عرف. المهم كاين كوزينه بارطاجي بار ليطاج، وعرفتي شحال كاينين لي شومبر في ليطاج. كاينين دي شومبر اللي كبارين، كاينين دي شومبر اللي صغارين.
المهم انا ما ساكنش فيه، يعني ما عنديش عليه ديزيد بزاف. عندي صحابي تما. حاجه اخرى كاينين دي شومبر انديفيدوال، غير هو لو بري كيتضرب في جوج. يعني نتينا نورمالمون البري اللي كتخلص بور ماشي بور لا شومبر مي بور لو لي، يعني كامل كتخلص نص شومبر. كنت قلت لكم كتخلصوا الثمن ماشي د بيت، كتخلصوا نص بيت. يعني تينا لو بري د لا شومبر كيتقسم عليك بين تينا والكوليك ديال والكوشومبر ديالك. دابا غنوصلوا للثمن. ولي طواليت هما بارطاجي، ماشي طواليت وسط الشومبر حيتاش. المهم الثمن ما عرفاش الثمن بالضبط، مي ما كيخلصوش بشهر، كيخلصوا باغ تريمستر. جو بونس كاين 3 تريمستر، واللي عارفه كيخلصوا ما عرفتش واش وكاين الويفي مره كاين مره ما كاينش على حسب ما كنسمعوا. الثمن كنظن تقريبا 800 درهم باغ بيرسون في الشهر جو بونس صراحه تقريبا. حاجه اخرى فيها فوايي، تلفزيون وكنابيس وديكشي، وفيها سال ديتود، فيها 2 سال ديتود. وفي جات اون فاز ليكول، جوست اون فاز ليكول. يعني كطلع كاينين دي شومبر ميم كيطلعوا على ليكول قرابين بزاف. ها هي باب ليكول، كتخرج من هنا وكتمشي هيدا وكتجبر من باب ليكول. يعني قريب بزاف 2 مينوت عندنا باب المدرسه. باسو مانتنون الكرا اللي هو لوكا ديالي. الكرا بعدا غتمشي غيتهجموا لك السماسره. انا مشيت كيفاش السماسريه فريمون. دونك انا فاش كريت بلا سماسريه، مشيت في الاول مشينا في الاول، مشيت لبيت المعرفه، مي بابا بيت المعرفه ما بغاليش. علاش؟ حيت ما يقدروش والديك ما يقدروش يطلعوا عندك شومبر، غير ماما كي كنتي عائله، باباك نو، وانا يجيو مسافه وما يباتوش معايا صافي. يعني انا بالنسبه لي كان الكرا احسن حل. واصلا بابا كان بيت المعرفه والسيده وداكشي صافي. الكرا كاين الكرا موجود جوج تا كوتي د ليكول. كاين بعدا واحد لا ريزيدونس اللي قدام بيت المعرفه، وفيها بزاف لي زيتيديون. فيها انا كاريه ديور ماشي كبار، غير دي زابارتمون. فيها ثمن كيتراوح من 1500 حتى ل 2500 2200، يعني على حساب واش الدار فيها 3 شامبر ولا 2 شامبر، واش مبلي واش ماشي مبلي. في لوكا ديالي انا بيرسونيلمون كاريه ب 2000 درهم، مي دار بارطاجي باغ 3 بيرسون. يعني نفو كالكول داكشي. فيها 3 شامبر، 3 د بيوت والصالون وكوزينه ودوتشا. وانفصلي لي واحد العائله كتقرا معايا حتى هي، وكاريه بوحدها، ولكن كاريه دار فيها 2 د بيوت وكوزينه ودوتشا والصالون 1500 درهم. يعني لي بري يعني كاين لو شوا. المهم نخرجوا من الريزيدونس، حيت كاين ما كيعجبوش يكري في الريزيدونس. المهم الريزيدونس فيها السيكوريتي فيها باركي ديالها باركي فيها الباركينغ ديالها وكلشي. مي كاينين الديور اللي خارج وحسن صراحه واسعين وديكشي. شويه لانكونفينيون اللي كاين في هاد لي ريزيدونس ديال فتح الموبيل، الديور شويه صغارين و بارابور لبرا غاليين، مي قرابين. او تما كيطلعوا على المدرسه بغارطه. تخيل بغارطه المدرسه بغارطه هذاك تشوفها. انا صراحه ارتحت فيها بروميير اني وانا تما، دونك ارتحت تما الصراحه. هادشي اللي كاين. ومرحبا باي واحد غيدخل عندنا ليصام. بنتساوش تحضروا، اي واحد غيجي ما ينساش يحضر لانتيغراسيون اللي تكون في اول العام، كتنفع بزاف. هذا كان فيديو اليوم، كنتمنى يكون نفعتكم شويه. الى عجبكم تخليو لي لايك ولو بارطاجي، اي جو فوز ايم. نشوفكم فيديو ان شاء الله.